انتصار وهمي، هذا هو الواقع، هذه هي الحقيقة، انتصار وهمي. وهما يوم يطبلوا علينا ويزغرتوا علينا ويزلجوا بأن الجمهورية الوهمية الصحراوية، الجمهورية الوهمية، اشنو البوليزاريو، دوك الجمهورية الوهمية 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 الوهمية. ايوا اذا كانوا هاد الناس وهميين، علاش انت يا الملك المجرم يا الارهابي محمد السادس الذي تمارس الترهيب في حق الشعب المغربي، علاش خارج تقول احنا انتصرنا، احنا استرجعنا الصحراء؟ اذا هاد الوهميين كانوا مخورينك، كانوا مدين لك هذيك الصحراء. يعني هذا الحساب هذا اللي كتقول انت استرجعتي، اذا انت اليوم كتعترف ان كانوا مدين لك ديك الصحراء، مدين لك شي حاجة، لان الكلمة ديال استرجاع هي ديال شي حاجة كانت واخده هي شي واحد، شي حاجة كانوا مدينها لك واسترجعتيها. اذا ديك السنين كاملة اللي كنتي كتزغرت علينا وكتطبل وكتطالق الزليجيه والعياشه والعبيد والمنومين كيقولوا الصحراء مغربية الصحراء مغربية، اذا اليوم كتعترف ان داكشي كامل كان كذب وبهتان ووهم، واللي وهمي حقيقي هو الخطابات الرنانة ديالك والعياشه والعبيد والمنومين ديالك اللي كيخرجوا يطبلوا لاي حاجة كتقولها، اي كذبه اي وهم، راك انت اللي كتسوق على الوهم. اما البوليزاريو ماشي وهميين، راك انت كتجلس بزز منك رغما عن انف ابوك المجرم الجلاد السفاح الحسن الثاني، كتجلس بزز منك، كتجلس تفاوض مع الوهميين ولا. واليوم انت مطالب رغما عن انف الشفار والمجرم والسفاح ديال باك الحسن الثاني المقبور الحسن الثاني، انك تجلس وتفاوض معاهم. اش رجعتي؟ اش هو رجعتي؟ رجعتي الوهم، رجعتي الكذب، رجعتي الخوا الخاوي. كعيتو ما تكذبوا على هذا الشعب هذا، عيتو هما منوامين خارجين بالزليج بالطعارج بالبنادر بالتخربيق الخاوي. و